السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ جاكم معنا في القناة؟ ديروا جيم، بارطاجي، ابوني. ان شاء الله اليوم غنشوفوا السيستم ديال الفريناج. غنحوتو الفقرات. اليوم دابا غنشوفوا لي كومبوزون، ومن بعد غنشوفوا لي رول و لو فونكسيونمون ان شاء الله، الدور ديالو كيفاش كيخدموا ان شاء الله. السيستم ديال الفريناج كنعرفوا عليه بين ما فيه لي زورغان، فيه لي ديسك، لي طومبور، فران ديسك، فران طومبور، فيه المتر سيلندر، فيه سيرفو فران، فيه البيدال، فيه فاز دويل دو فريناج، فيه ريبارتيتور دو فريناج. ان شاء الله دابا غنشوفوا لي كومبوزون، من بعد الفقره الجايه غنشوفوا لي رول لي فونكسيون ديال لي زورغان. سيستم فريناج فيه دو تيب دو فران، فيه فران ان ديسك وفران ان طومبور، وكاين حتى لابياس. سيستم لابياس غنشوفوه من بعد ان شاء الله. هذا فران ان ديسك وهذا فران ان طومبور. في السيارات كنلقاو بعض المرات لي دو رو افون فيهم ديسك و دو رو اريير فيهم ديسك، يعني لي كاتر رو فيهم ديسك. وكاين لي فواتور وحدين اخرين، النوع الثاني تلقى هاد لي ديسك، لي دو رو افون فيهم ديسك و دو رو اريير فيهم فران ان طومبور. رياليزاسيون، غنشوفو لي كومبوزون في لي فران طومبور و لي كومبوزون فران ان ديسك. اولا غنشوفو دابا لي كومبوزون فران ان ديسك مناش كيتكون. فران ان ديسك كيتكون من ديسك، كيتكون من لي تريي فاش تيكون ديسك، كيتكون من لي بلاكيت، وكيتكون من سيلندر ريسيبتور. سيلندر ريسيبتور هذاك هو السيلندر ريسيبتور، كاين واحد البيستون اللي كيدفع لي بلاكيت فاش كتجي الموفمون من عند البيدال، من عند الكونديكتور. الفران ا طومبور كنلقاو طومبور، كنلقاو لي فلاسك، كنلقاو الغارنيتور، وكنلقاو سيلندر ريسيبتور. هادو من ناحية لي فران ا ديسك و فران ا طومبور. لي كومبوزون ديالو لي تخيي ا فلوطون. كاين جوج انواع، كاين لي تخيي فيكس و لي تخيي ا فلوطون. لي تخيي ا فلوطون هو لي تخيي اللي كيتحرك. لي كومبوزون ديالو عندك لي تريي، عندك جوان ديتونشيتي، عندك بيستون هو اللي كيدفع لي بلاكيت ملي كيجي الموفمون من الكونديكتور. كولونيت اللي تيكونوا في لي بولون، بارك بوسيير هو بحال واحد الروسول، لي بلاكيت، وعندك الشاب اللي كليتريي، وعندك روسور اونتي بروي. الروسور اونتي بروي اللي كانت مثلا الطوموبيله غادا وكان مثلا شي بروي، داك اللي تري تيبقى فيكس، ما تيعطيش البروي اللي بلاكيت. غنشوفو لو ديسك. لو ديسك يدوا ريزيستي دي تمبيراتور دو من 600 حتى 300 دوغري. الديسك كيريزيستي واحد تيقاوم واحد التمبيراتور من 600 حتى 800. Il existe des disques pleins et disques ventilés. Ces derniers plus chers à fabriquer, équipés principalement des freins avant. Les disques pleins هما الديسك العادي اللي فونتيلي، هما اللي تيبردو، تيكونوا في الطوموبيلات الكبار ولكن غالي شويه. ولي بلاكيت، لي بلاكيت كتكون واحد ريزيستونس ديال ليزور، وتكون واحد لابسونس ديال البروي، متيكونش فيهم البروي، وتكون ريزيستونس ديالهم تيرميك من السخونيه ديال التمبيراتور من 600 حتى 700 دوغري تيقاوموها. غنشوفو دابا لي كومبوزون ديال فران ا طومبور. شفنا قبيله لي كومبوزون ديال فران ا ديسك، دابا غنشوفو لي كومبوزون ديال فران ا طومبور. عندك اول حاجه غنشوفو البيالات. في سيستم فران طومبور. فران طومبور فيه دو سيستم، فيه سيستم بانديكس وفيه سيستم غيرلين. دابا حنا غنشوفو سيستم بانديكس لي كومبوزون ديالو، وفي الحصه الجايه ان شاء الله غنشوفو سيستم غيرلين ان شاء الله. سيستم بانديكس كاينه بيالات، كاينه روسول دو فيكساسيون دو بيالات، كاينه روسول دو مانتيان،
كاين لا لوكيت، كاين لو فيد اجستمون، وكاين لا سول دو رابيل دي غارنيتور، وكاين جو اونتر سيغمون اي طومبور. ان شاء الله دابا الفقره ديالنا سالات، وان شاء الله الفقره الثانيه غنشوف لي غول ديال لي زورغان لي فونكسيون ديالهم. وما تنساوش تشاركوا في القناه وديروا ابوني جيم وتبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم باش تحل الفائده ان شاء الله. شكرا لكم الاخوان والى اللقاء.